اكتب كده البرشا فند. يعني بنتكلم في حوالي 150 الشهر. اوعى عشان انت بتدور على وظيفة او تايه او بتاع، حافظ على الجيم وحافظ على المجهود البدني. بسم الله. موضوع الجيمات اول ما بتيجي على الامارات، الجيمات هنا شوية غالية. تمام. الجيم اللي انا بروحه مش غالي، يعتبر افضل جيم. بس تعالوا كده ناخد لفة انه ازاي اول ما تيجي على الامارات تبقى محافظ على جسمك من غير ما تدفع كتير، وايه الحلول لحاجة زي كده. اوكي، بسم الله، يلا بينا. اول ما بتيجي على الامارات طبعا بيكون هدفنا كله على ان احنا نلاقي شغل كويس، على انه نلاقي حد يعمل لنا الاقامة. وعارف ان التركيز كله بيكون رايح في الناحية دي، وبننسى خالص موضوع الجيم او الاهتمام بجسمك او الكلام ده. ولكن مهم جدا ان الواحد يحط ده في الحسبان، لان ده بيضيف ليك كتير جدا جدا جدا، خصوصا بس بين اصدقائك في الشغل، او إن يعني لانه هنا موضوع الشكليات مهم جدا. فانك تحافظ على جسمك وتحافظ على شكلك ده بيديك ايدج، وفي نفس الوقت بيعرف الناس قد ايه انت شخص ريلايبل ويعتمد عليك. لانه آم، شكل جسمك الكويس او البادي فات بتاعك القليل او كده، ده بيدل على ان انت بتحكم في نفسك. ان انت في كل مرة بيتعرض عليك اكل معين، او في كل مرة انت بتكسر ومش عايز تتمرن، انت بترفض ده وبتتمرن، او بترفض الاكل اللي مش صحي وبتاكل الاكل اللي انت مش طايقه، وهكذا. طيب جينا على الامارات، عايزين نتمرن ومعناش فلوس الجيم. تمام. لان انا قعدت بتاع سنة ونص، يمكن اكتر كمان، سنة ونص، سنة وسبع شهور، سنة وثمان شهور ما بتمرنش في جيم. ما كانش معايا فلوس الجيم. اوكي. حتى يعني كان في جيمات رخيصة اللي هو الشهر ب100 درهم ولا ب150 درهم، برضو ما كانش معايا، ما كنتش اقدر اوفر الفلوس دي. تمام. اول حاجه يا باشا، انت لما بتيجي على الامارات بتختار بيت سبيس او بارتيشن، او يعني بتسكن مشاركه مع ناس. دايما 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 دور على البنايه اللي فيها جيم. ده رقم واحد. ممكن يكون جيم كويس، ممكن يكون جيم وحش، بس رقم واحد دور على بنايه يكون فيها جيم. يكون فيها ايه الحاجات البسيطه. انت لو بادي بيلدر وكنت بتنشر 40 كيلو ولا مش شرط ان نعمل ماسكولار ديفلوبمنت دلوقتي. احنا عايزين نحافظ في وسط هذه الفترة اللي ايه احنا تايهين فيها في الحياة، بندور على شغل مش عارف ايه، بس مش عايزين نضيع مجهود السنين، مش عايزين نضيع مجهود السنين على الفاضي. فبنحافظ بس. فبتلاقي حاجات الجيمات اللي هو اخرها مثلا 20 كيلو او 15 كيلو اللي تقدر تشيلهم. تمام. ده رقم واحد. رقم اتنين، انت يا باشا مش محتاج في الجيم الا متوازي وعقلة. عارفين البتاع اللي هو البطن والمتوازي والعقلة ده؟ انت مش محتاج الا ده. تبقى بتشتغل عليه وتشتري لك حزام اللي هو الايه الويتد، الحزام اللي تحط فيه وزن. تبقى بتعمل عقلة بوزن، تبقى بتعمل متوازي بوزن. كده انت جبت جسمك كله. وبعد كده تروح متمرن رجلين، يا اما بالووكينج لونجز، يا اما تطلع على الكايت بيتش على البحر هنا ببلاش، تجري، وتلاقي رجلك ما شاء الله الديفلوبمنت بتاعتها بقت كويسه. مش شرط نبقى بنلعب بادي بيلدينج، بس اتليست احافظ على جسمي. طيب الاوبشن ده مش موجود، لانه برضو ما وانا بقول لك ده جه اسمه ايه ده، يعني رحت سكنت في بنايات ما كانش فيها جيم. فبنعمل ايه هنا؟ في حاجات اسمها الكاليستانكس بارك، هنا مشهوره جدا في الامارات وفي دبي تحديدا. عندك في البرشا بوند بارك. اكتب كده البرشا بوند بارك، هتلاقي هناك في كاليستانكس موجودة كويسة جدا. فيها كذا ليفل في العقلة ومتوازي، فيها كل اللي انت عايزه. وفيها ملاعب تانية كمان ببلاش. يعني من احلى الحاجات اللي هنا في دبي صراحة ان هما بيهتموا جدا بالبابليك امينيتيز او بالحاجات الفري للناس. تمام. عندك في المارينا، مش عارف هل لسه مفتوحة ولا لا، بس شوف الكاليستانكس بارك اللي في المارينا. وعندك على الكايت بيتش ممكن تجري على البحر، وفي نفس الوقت
عندك حاجات كتير قوي الدور وفور فري. فانت الاوبشنز دي هتخليك تحافظ على جسمك لحد ما يبقى عندك القابلية او انك تقدر تشترك في جيمات. تمام. معظم الجيمات هنا غالية زي ذا وور هاوس جيم، بينوس اللي في الكوز. الجيمات معظمها غالية ما عدا جيم نيشن عشان بتدفع في السنة كلها بتاع 1200 درهم ولا 1000 ونص. حتى ده انا مش بدفعه لانه مش جنب البيت عندي. فانا بروح جيم اسمه بادي ماستر في البرشا هنا. عنده اوت دور، عنده اندور، عنده رينجز لان انا بحب العب رينجز، بحاول اميك ماي واي انتو كاليستانكس يعني. ده عنده الدنيا افضل كتير يعني. بنتكلم في حوالي 150 الشهر، ولو دفعت 6 شهور تدفع 600 فبتاخد الشهر ب100. وده يعتبر ارخص شيء ممكن تحصله، ارخص شيء، مفيش ارخص من كده. ده اقل شيء. وفي نفس الوقت الجيم جميل وواسع واندور اوت دور كاليستانكس، كل الاوزان في التايرز يعني. اتفرجوا على الفيديوز بتاعت التمرين قبل كده، ده كلها كانت في الجيم ده. جميل جدا ولذيذ، وفي نفس الوقت الكوست بتاعه مش غالي. تمام. فدي الحلول اللي انت لازم تعملها، ولازم تحافظ على جسمك يعني. اوعى عشان انت بتدور على وظيفة او تايه او بتاع. حافظ على الجيم وحافظ على المجهود البدني اللي بتعمله يوميا، ده بيكلير دماغ. لان انا عارف الفترة دي انا قعدت فيها سنة ونص يعني معيش لا تمن جيم ولا معايا تمن اكل محترم علشان ابني جسمي او بس ستيل الواحد كان بيحافظ على مجهوده البدني علشان يعني انت لو واحد بتروح جيم انت عارف ان الجيم فيه اكتر بكتير من فكرة العضلات يعني، منتلي يعني. بس فده كله اكتبوا لي في الكومنتس انت بتتمرن فين في دبي. خلينا برضو نشارك الافكار سوا. وبس كده. استنوا الفيديو الجاي ومستني الكومنتس بتاعتكم. باي باي.